متابعينا الكرام في كل مكان، اهلا وسهلا بحضراتكم. النهارده في فيديو جديد هنتكلم عن فلوسي 2020 اللي الناس كلها منتظرة، قانون الدعاوي الموسمية، وهنتكلم عن القانون اللي هينزل للناس اللي موجودة هنا في ايطاليا. اتكلمت في الفيديو اللي فات ان الحكومة عرضت واتكلمت في البرلمان عن قانون يتيح لكل من يعيش في ايطاليا ومعهوش اقامة انه هو يقدر يعمل اقامة، بس هيوفر بعض الحاجات اللي هتنزل في جازيتا اوفيتشالي، هينزل في جورنان رسمي يقول الحاجات اللي بتخص القانون، بس في حاجات احنا نعرفها مبدئيا زيها زي القوانين اللي فاتت. بس هنا السؤال بيقول cosa prevederà il decreto flussi 2020 nel governo giallorosso. معنى الديكريتو لوسي، قانون لوسي فلوسي سكوزاتي، قانون ديكريتو فلوسي، قانون فلوسي اللي بينزل كل سنة، بينزل دايما في شهر فبراير او شهر مارس. هل هيتغير؟ لانهم اتكلموا طبعا في القانون اللي هينزل لكل اللي موجودين في ايطاليا. فهنا بقول cambia il governo, cambia la possibilità per tantissimi lavoratori stranieri di ottenere il permesso di soggiorno per motivi lavorativi. Sono soprattutto le lavoratrici domestiche colfe badanti che svolgono la propria attività in casa senza essere formalmente regolarizzate. هنا بقول ان الجوفرنو جالو روسو اللي موجود حاليا كامبيا اتغير مع كل حاجة تنتسم لابوراتوري استرانيري، كتير من الأجانب الموجودين هيتغير الوضع بالنسبة لهم عشان ياخدوا إقامة عمل، وخاصة الناس اللي هي بتشتغل في البيوت كالكولف وبدانت، كان اللي هم الخدام اللي بيشتغلوا في البيوت وهم ما عندهمش أوراق وما عندهمش عقودات شغل. Il decreto flussi del Ministro dell'Interno dello scorso anno ha previsto 30.850 ingressi per motivi di lavoro subordinato stagionale, di lavoro autonomo e non stagionale solo per determinati casi. بيتكلم على الفلوس القديم اللي نزل السنة اللي فاتت، اللي هو بينزل كل سنة، كان في 80.850 دخول لكذا حاجة: لافورو سوبورديناتو stagionale ونون stagionale، autonomo e non stagionale. لكن هنا الحال هيتغير. هنا بيتكلم كان دويشل ديكريتو فلوسي 2020، واخر حاجة عن 2020 هينزل فيها الفلوسي امتى، وهل هينزل زي كل سنة ولا لا. في الحالة دي اقدر اقول لحضراتكم انه هيبقى مختلف تماما، لأن هنا بيقول il decreto flussi 2020 come tutti gli anni dovrebbe uscire verso la metà del mese di marzo. يعني في كل السنين بيخرج a metà marzo ولازم يخرج برضو السنة دي. Per poi essere completamente operativo dalla metà del mese di aprile 2020، وبعد كده بيبدأ يشتغل فعليا من نص شهر أبريل 2020. Successivamente all'approvazione dell'ordine del giorno il 23 dicembre 2019, durante l'approvazione della legge di bilancio 2020, il 15 gennaio 2020, il nuovo ministro dell'interno Lamorghese ha dichiarato l'intenzione del governo di valutare una legge. بمعنى ان في شهر ديسمبر الفات، احنا دلوقتي في يناير، و15 يناير الحالي، المينيسترو ديلينترنو لامورجيزي، لوتشانا لامورجيزي، قررت وأقرت ان هي عندها مهتمية هي والحكومة ان هم يقدروا ينزلوا قانون riordinare la disposizione delle politiche migratorie، يعني هيغيروا الوضع العام بتاع الأجانب، che dia il via a nuova regolarizzazione dei tantissimi cittadini stranieri senza permesso di soggiorno già presenti sul territorio dello Stato italiano. يعني أول حاجة ليها وأول هدف ليها إن هي تدي الأوكي لكتير من الأجانب اللي عايشين من غير إقامات موجودين هنا في إيطاليا، تقدر تديهم الإقامة مرة تانية. Il decreto flussi 2020 prevede degli ingressi per الفلوس هيتغير
لأن كل سنة بيجيب من جميع أنحاء العالم. المرة دي بيتكلموا lavoratori subordinati dipendenti non stagionali che hanno completato programmi di formazione nel paese di provenienza. يعني لازم اللي هيجي يعمل لافورو subordinato ويشتغل هنا في الشركات لازم يكون عمل فيه بروجراما دي فورماسيوني، فيه أكتر من البرامج اللي بتبقى معمولة في الأماكن في الدول اللي ممكن تكون منها مصر. بيكون عمل دراسة في الشغل ده وبيجي يكمله هنا. بعد كده بقول lavoratori subordinati non stagionali di origine italiana، يعني هيجوا يشتغلوا عمال، يجوا يشتغلوا non stagionali يعني يجوا فترة طويلة، إيطاليا دي أوريجين إيطاليان يعني كان أصلهم إيطالي بس ريزيدنتي موجودين وعايشين فين؟ في الأرجنتينا، فنزويلا، أوروغواي، برازيل، sino al terzo grado di ascendenza in Italia in linea retta. معناها يعني الناس دي تكون قرايب من إيطاليين لحد الترسو جرادو. inoltre sono previste quote per la conversione. يبقى هنا ما اتكلمش على انه يجيب عمال جدد من خارج ايطاليا. معناه ايه؟ معناه انه ممكن ينزل فلوسي 2020 بس ما ينفعش يتعمل دعوات للناس كتير. المعتاد بيتعمل اللي هو استاجونالي عشان خاطر السياحة، واستاجونالي عشان خاطر المزارع والحاجات ديت. ممكن يتغير بما انه هيعدي الوضع اللي موجودين هنا اصلا في ايطاليا. ممكن فلوسي ممكن قوي احتمال كبير جدا ان فلوسي 2020 يتغير بسبب ان الحكومة بتهدف لعمل قانون للإقامات للناس اللي موجودين هنا ويشغلوا العمالة اللي هنا اللي هي أساسا بتشتغل أو مش لاقي شغل عشان معهاش إقامات وشغالة أسود. وهنا بقى بنيجي نلاقي الكونفرسيون اللي هي تغيير الإقامات من بيرميسو ستاجونالي. مثلا كان معاه واحد استاجونالي بيغيره بير موتيفو دي لافورو، بيرميسو دي فورماسيوني ستوديو تورونشينو، الناس اللي هي بتدرس هنا ومعاها اقامات دراسة وبتغيره. كل ده بيتكلم على الاقامات بتاعة تغييرها في قانون فلوسي 2020. هنا بقول تاني كومي بريباراسي. طبعا كل قانون بينزل احنا بنتكلم دلوقتي على القانون للعام للي موجودين داخل ايطاليا. Cosa devono fare gli stranieri irregolari per prepararsi alla sanatoria؟ يعملوا ايه الاجانب اللي هنا عشان القانون يعملوا يحضروا نفسهم ازاي؟ Gli stranieri residenti irregolari nel nostro paese devono attrezzarsi per essere pronti ad un'eventuale regolarizzazione ma da marzo-aprile 2020. معناه ان الناس تبدأ تحضر نفسها من شهر مارس وابريل 2020. Infatti, come abbiamo detto, il nuovo governo giallo-rosso ha in agenda una serie di disposizioni per modificare i decreti del governo precedente. يعني الحكومة الحالية الجالو روسو هتغير حاجات كتيرة، هتغير الباكيتو بتاع الديكريتي سيكوريتسا اللي كان عامله سالفيني، هيغيروه. هي ستوبيش موديفيك يعني هيتغير، هيتعدل فيه حاجات كتير. ريوردينار لديسبوزيسيون سيلو بوليتيكا ميجراتوريا، هيغيروا الاتجاه العام بالنسبة للسياسة الأجانب الموجودين. regolarizzare i cittadini stranieri che già lavorano in Italia senza permesso di soggiorno. عايزين يعملوا إقامات للأشخاص اللي موجودين حاليا في إيطاليا من غير regolare permesso di soggiorno. هنا per essere pronti alla nuova sanatoria i cittadini stranieri devono. الناس بقى الأجانب اللي موجودة ايه الحاجات اللي يقدروا يحضروها من دلوقتي عشان يستفيدوا من القانون اللي هيفتح يعدل وضعهم ويبقى معهم إقامات؟ أول حاجة avere un passaporto in corso di validità non in scadenza، يعني يكون معاه الباسبور بتاعه ساري ما يكونش منتهي. avere un datore di lavoro disposto a presentare la pratica di regolarizzazione، معناه ان يكون عنده داتور دي لافورو، حد هيعينه ويكون مستعد لده. disporre di una somma tra i 500 e 1000 euro، يكون معاه على الأقل من 500 ل 1000 يورو.
بعد كده هيبدأ ينزل لنا في الجازيتا اوفيتشالي كل الحاجات اللي بتخص القانون. ناس كتير وآراء كتير بتقول إنه هيظهر القانون ده من شهر مارس لشهر 4 اللي جاي إن شاء الله. نتمنى للجميع خير، وأتمنى من حضراتكم يكون المعلومة وصلت لكم وفادتكم. لو عجبك الفيديو ما تنساش تسيب لايك وتشاركه على صفحاتكم. شكرا لكم.